الوالدة جاي تسوي منسف، اكو عندنا عزيمة، عزيمة طباخين، الله شاهد. عندنا هذا الجميد، طبعا هاي البدايات مال الجميد، هو اسمه جميد، هذا ما يسمونه لبن، مو يمه تسمى بالعراق، هو بالعراق لبن لكن هو جميد. جميد يعني. هاي المرحلة الثالثة اللي هي نحط اللحم على الجميدة. طبعا هاي المرحلة الأخيرة، هسه نحط التمن والنوب نحط عليه المنسف، خل نشوف شلون يطلع يعني الشكل.